حبيتو بوتفليقه نحيناه، حبيتو السعيد نحيناه، حبيتو جنرالات بشواكرهم توفيق وطرطاق اللي كنتو تركيكيو منهم نحيناهم، حبيتو أويحيى نحيناه، حبيتو السلال نحيناه، قلتو les hommes d'affaires سراقين ديناهم للحبس. هادو كاع ومن واش قلنا لكم يا المعارضه؟ ادخلوا. ادخلوا ديروا كحزب، ما حبيتوش هذا يحسد في هذا، حسادين، كل groupe يضل. قلنا لكم الحسد بيناتكم وما تربحوش، تقعدوا هكذا طول حياتكم، تقعدوا مشكتين. 9 شهور ما جبتوش بديل. والو، ربي ربي 9 شهور. سبحانه ربي 9 شهور. ما درتوا والو، قعدتوا غير تعرضوا في الجيش، حبيتوا تكسروا الجيش. جنرال سراق، تسرق لك اختك، انتم تضلوا توروا، يقول لك انا معارض، يوري لك ويوري لك انستا في الفيسبوك، يقول لك انا معارض. انا jamais شفت معارض كيما هادو يوروا نساء ويقول لك انا معارض. نعرفوا يروح الجزيرة يهدر، يروح القنوات يهدر سياسه، توروا في النساء تاع الرجال وتقولوا احنا معارضين كاع.